هي بعض النصوص اللي كتحرم الابتداع. كاين النص الذي ذكرته وهو الآية الواردة في مفتتح سورة آل عمران: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. كاين نص في سورة الأنعام: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وهذا النص له دلالة خاصة، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرحه بطريقة بيانية توضيحية للصحابة عندما خط خطا مستقيما وخط بإزائه خطوطا وقال: هذا سبيل الله وهذه سبل على كل سبيل شيطان يدعو إليه. يعني الخط المستقيم هو الإسلام، الكتاب والسنة، هو الكتاب والسنة، هو الإسلام، هو الكتاب والسنة، هو الشرع بصفة عامة. وهذه الخطوط هي البدع على رأسها الشيطان، لأن هناك أمران في هذا الأمر. هناك البدع ويسميها بعض العلماء بالشبهات، وهناك الشهوات. الشهوات أيضا موجودة، ولكنها لا تشكل خطرا ماحقا على الدين، بحيث أن صاحبها يعلم أنه خارج تغلبه شهوته، يعصي ويتوب ويستغفر، والله تعالى غفور رحيم وإلى آخره. كيسميوا العلماء معصية الجوارح. نعم. معصية الجوارح سهلة على معصية الفكر. لذلك كان الأليق بتفسير الحديث النبوي في هذا المقام المرتبط بالآية أن المراد بهذه السبل هي الشبهات وهي البدع، لأن صاحبها إذا انحرف يرى أنه على حق وعلى صواب وعلى أنه على هدى، لذلك لا يفكر أبدا في العودة أو الرجوع أو الإقلاع. هذا نص قرآني واضح. هناك نصوص قرآنية أخرى يحملها العلماء على أنها وردت في البدعة، وإن كانت يعني عامة، كقوله تعالى: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. قال العلماء: تبيض وجوه أهل السنة وتسود وجوه أهل البدعة، ولكن الآية تحمل على المعنى الأعم أفضل. يعني هذا من بين أفراده هذا، ولكن ليست خاصة بهذا. هناك نصوص حديثية كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية أخرى، والحديث أخرجه الإمام مسلم وأخرجه الإمام البخاري أيضا: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وهذا الحديث من الأهمية بمكان نقف عنده الوقوف عنده، لأنه حديث يلخص لنا معنى الابتداع حقيقة، عندما يقول: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه. أما إذا كان منه، إذا كان يرجع إليه وينبني عليه ويستخرج منه ويستنبط منه ويعود إليه، فهو ليس مبتدعا. ممتاز. فإذا هو قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه. أما إذا كان منه فلا إشكال. من عمل عملا ليس عليه أمرنا. وإحنا قررنا قبل أن الأمر النبوي ليس محصورا في حديث أو حديثين، وإنما أمره يكون بالقرآن. قال: لأقضين بينكما بكتاب الله. عندما جاءه ذلك الرجل الذي استفتاه في زنا امرأته بأجير بعسيف، وجاءه أبو الغلام وقال: إنني سألت أهل العلم فقالوا كذا وكذا في لا أريد هذا أمر فقط استطراد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأقضين بينكما بكتاب الله تعالى، مع أنه ذكر التغريب وهو ليس في كتاب الله لفظا، ولأنه في كتاب الله معنى. فأمرنا هو عام يدخل فيه القرآن ويدخل فيه السنة النبوية، فعلية وقولية وتقريرية، يعني أمر هذا الدين بشكل عام. ولذلك قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا. فإذا إذا كان عليه أمرنا، إما إذا كان عليه أمرنا بالاستنباط، إذا كان عليه أمرنا بالتبع، بالكلية والإجمال، لا يسمى بدعة. هذا الحديث نفسه ممتاز. يذم الابتداع، ولكن يذم الطريقة المخترعة التي تضاهي الشرعية. ليست في الدين ولا من يشير الدين، إليها لا من بعيد ولا من قريب، ولا ترجع إلى أصل من أصول الدين. فهذه قضية من القضايا الأساسية. الإمام الشاطبي رحمه الله، وهو زعيم المدرسة التي تقول بأن البدعة هي ما خالف السنة مطلقا، عنده مجموعة من الأصول التي بنى عليها هذا. منها نذكر بعضها. منها أن البدعة ما لا دليل عليه في الشرع.
وهذه كافية. هذا كاف في أن كل ما له دليل في الشرع، إما دليل من لفظ القرآن أو من لفظ الحديث أو من مفهوم القرآن أو منطوقه أو من فحوى خطابه أو من عمومه أو من أدلة أخرى أيضا، أو من الحديث أو من القياس أو الإجماع أو غير ذلك من الأدلة الشرعية المختلفة، فلا يعتبر بدعة حتى على قول الإمام الشاطبي. قد يسميه هو باسم آخر، لا حرج في التسميات إذا اتفقنا على لا مشاحة في الاصطلاح كما يقولون. إذن هذا النص الآخر هو حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي رواه عنه العرباض بن سارية، وهو أنه خطبهم وقال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب وكأنها موعظة مودع، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: عليكم بالسمع والطاعة، وإن عبد حبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أي صاحبها في النار، لأن البدعة أمر معنوي، يعني فكرة هي مفهوم، هي لا تدخل النار البدعة ولكن صاحب البدعة. فقال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. وسنة الخلفاء، هذا الحديث أيضا من الأحاديث المهمة، لأنه فيه وسنة الخلفاء الراشدين. وفي حديث مسلم وغيره أن الرسول كان يخطبهم ويقول: كل بدعة ضلالة، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة. فهذه نصوص متعددة. أولا مما لا يختلف فيه المسلمون أن الشرع رغب ترغيبا عظيما جدا في قراءة القرآن مسلمة، وحذر تحذيرا بليغا من نسيان المحفوظ من القرآن. أكيد. فقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: عرضت علي أجور أمتي فلم أرى أجرا أعظم من رجل أخرج قذاة من المسجد، وبالمقابل عرضت عليه أوزار أمته فلم يرى ذنبا أعظم من رجل أوتي آية من القرآن فنسيها. هذا معنى الحديث. صحيح أن هذا النسيان له أيضا مراتب، نسيان العمل، نسيان، لكن من بين أفراد هذا النسيان نسيان القرآن حفظا، لأن من أوتي القرآن فقد أوتي خيرا عظيما لا إشكال في هذا بين المسلمين. إذا نظرنا إلى هذا المعنى نجد أن قراءة الحزب هي مقصودة بالتبع. إذن من جملة مقاصد الشريعة، من جملة ما يريده الإسلام من المسلم أن يحافظ على أن يتلو القرآن. نعم. ويحافظ على القرآن. قد تختلف الوسيلة، هذه وسيلة من الوسائل. هذه وسيلة من الوسائل. بعض العلماء